واحد الحاجة اللي قليل في الرجال اللي كيهضروا عليها هي ان القوة النفسية اهم بزاف من القوة الجسديه. علاش؟ هادشي اللي غادي نهضروا عليه في هاد الدقيقه. في الحياة غادي تواجه الفشل، الاحباط والخيانه، والا كنتي ضعيف نفسيا غادي تغرق في الاكتئاب وغادي تحس براسك ضحية ديال الظروف. ولكن الا كنتي قوي نفسيا غادي تعرف كيفاش توقف وتعاود تحاول وما تخليش شي حد يتحكم في مشاعرك. الرجال الحقيقيين ما كيتشكاوش، كيتصرفوا. القوة النفسية كتعني تكون هادئ تحت الضغط، ماشي تعصب وتخرج على راسك. يعني تعرف قيمتك وما تعيش باش ترضي الناس. واللي بغى يكون قوي خاصو يبدا بتطوير عقليته ويسيطر على المشاعر ديالو. في هذا العالم يا اما تكون قوي نفسيا تواجهه، يا اما غادي يجي اللي يكسرك، والقرار ديالك انت. قول لنا في تعليق رايك في الفيديو، عجبك ولا ما عجبكش.